أول معلومة محتاج تعرفها عن الخط الهيروغليفي إن الهيروغليفي هو صور، والصور دي تم استخدامها كعلامات في الكتابة لها صوت، وكتير منها بيمثل صور لكائنات حية أو أدوات أو أجزاء من أشياء زي البومة، رجل جالس، فم الإنسان، وإناء الماء. وبعض العلامات دي كانت بتمثل العنصر المصور بالفعل، يعني على سبيل المثال علامة فم الإنسان تم استخدامها لكتابة الكلمة التي تعني فم، وفي الحالة دي لما بتكون العلامة بتعني نفس صورتها استخدم تحتها علامة الشرطة الرأسية، كأنه بيشاور لك إن العلامة دي تعني نفس صورتها بالظبط، فم الإنسان وتحته الشرطة يبقى دي كلمة فم وتنطق را. علامة قرص الشمس وتحتها شرطة رأسية يبقى الكلمة دي تعني قرص الشمس. لكن رغم كده إلا إن الكلمات المكتوبة بالطريقة دي قليلة جدا، وأغلب كلمات اللغة المصرية القديمة اعتمدت على استخدام أكثر من علامة أو صورة، واللي بيدوا أصوات زي حروفنا الأبجدية دلوقتي بالظبط علشان تكون كلمة. على سبيل المثال المنظر اللي قدامي ده مقدرش أقرأ علاماته بما تمثله في الطبيعة وأقول ورقة نبات، فرخ سمان، إنسان جالس، لأ، هلاقي كده إن الجمل بلا معنى. والصح إن العلامات دي أو الصور دي بتعبر عن أصوات وبتكون كلمات مختلفة تديني جملة مفيدة هتكون بلا شك بتوضح المنظر المصاحب ليها. وعلشان نوضح منطق المصري القديم في استخدام صور أو علامات ليها صوت تكون كلمة في النهاية، هناخد مثال بالعامية المصرية. خلينا نذكر كلمة يدوش بالعامية المصرية. لو هكتبها بنفس منطق المصري القديم بالعلامات والصور، هكتب علامة يد وجنبها علامة وش. هتيجي تقراها انت عارف ان دي تنطق يد والوجه ينطق وش بالعامية المصرية طبعا، فهتستهجأ الكلمة وتقول يدوش. وده بالظبط كان نفس منطق المصري القديم في الكتابة بالصور والعلامات. صور ليها أصوات زي الحروف الأبجدية تكون كلمات، يعني تم تمثيل الكلمة عن طريق الصور واللي هتمثل مقطع صوتي من مقاطع الكلمة. وهنشوف دلوقتي مثال يوضح لينا أكتر الفكرة في الخط الهيروغليفي. هنشوف مع بعض العلامة دي واللي بتمثل في الطبيعة مخطط لمنزل، والعلامة دي استخدمت كمان لكتابة الكلمة المعبرة عن المنزل وهي بر، يعني منزل، وكتب العلامة ليعبر عن المنزل بوضع شرطة رأسية تحتها، كأنه بيأكد لك وبيشاور لك إنها بتعبر عن حقيقتها في الطبيعة برضو ونفس صورتها، يعني بتعبر عن المنزل. وعلامة بر مكونة من صوتين، حرف الباء وحرف الراء، يعني علامة مخطط المنزل دي تنطق بر، يعني طالع منها صوتين مش صوت واحد وهو الباء والراء، وبكده تكون علامة صوتية ثنائية يعني طالع منها صوتين. وهنلاقي ان المصري القديم استخدم علامة المنزل بر دي في كلمات تانية، دخل العلامة بجانب علامات تانية علشان يعبر عن كلمة اخرى غير كلمة المنزل، يعني استخدم العلامة زي استخدامنا للحروف الأبجدية علشان نعبر عن الكلمات. هنلاقي علامة بر دخلت كمقطع صوتي بجانب علامات تانية علشان تديني كلمة جديدة بعيدا عن كلمة منزل اللي بتمثله في شكلها في الطبيعة. فهنلاقيها مثلا دخلت في كلمة برو بمعنى موكب، والمكونة من 3 علامات أو صور. هنقرأ من الشمال لليمين. أول علامة زي ما أخدنا بتمثل في الطبيعة مخطط لمنزل وبتنطق بر. تاني علامة تمثل في الطبيعة فرخ السمان وهو حرف الواو. تالت علامة تمثل في الطبيعة رجل إنسان بتمشي للأمام وجاية هنا كمخصص، والمخصص ده علامة بتيجي في نهاية الكلمة تساهم في تحديد معناها ولا تنطق. وبكده شفنا في المثال ده إن الكلمة ملهاش علاقة بالمنزل، وإن بر دخلت هنا في كلمة برو كحرف أبجدي. وده كان ببساطة فكرة استخدام الصور والعلامات عند المصري القديم وإعطائها نطق صوتي لتكون كلمة، يعني نفس فكرة الحروف الهجائية عندنا بالظبط. وبكده يكون انتهى فيديو النهاردة من قناة حبة إيجيبتولوجي. ما تبخلش عليا باللايك واشترك في القناة. تابعونا دائما وأبدا. كانت معكم سالي أحمد. حافظوا على أثاركم، تحموا تاريخكم. بتمنى لكم هيرو نافر.